Bonjour. Ça va? Tout va bien? Ça va? Ça va. Ça va. مثل ما شفتوا هيدا rituel, c'est le rituel d'arriver le matin au petit café. Après je vois les dossiers، يعني بيجي بشوف الفايلات تبع المرضى بقى نعمل لهم عمليات. وهون عندي عملية لواحد كويتي عمره 54 سنة، رفضوا يعملوا له عمليته بالكويت، بعثوه على كليفلاند بأمريكا، وقالوا له انه لا خليك على الدواء. انا بنته يعني سامعه فيي وهيدا، اتصلت فيي وقلت لها تبعت لي ال CD بال DHL، بعثت لي، شفت ال cholangiogramme تبعه وقلت لها لا بيك عمره صغير بالعمر، نحن معدل ال moyenne d'âge للمرضى بفرنسا بنعمل لهم 60 65 سنة. بقى رح اعمل له عملية الاسبوع المقبل، بنزرع له شرايين مثل العادة من دون توقيف قلب، من دون ما نوقف القلب، وناخذ شرايين ورا الصدر. هيدا القلب 5 سنتيمتر انفتح. بقى هون مثلا في هذا المريض بدنا نعمل له زرع شرايين، اكيد وقت اللي بتشوف الشرايين تبعه بتقول wow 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 يعني bon، بس انه فينا رح نعملها اذا الله راد. هيدا هون الشريان 1 ملم، هيدي ال sonde اللي بنعمل فيها بقولوا الميل، هيدي c'est 1 ملم، okay؟ وليك الشريان هون c'est 1 ملم، وهيدا الشريان الرئيسي للقلب. هلا رح نروح على العناية، بدي فرجيكم مريض عملت له عملية بعتقد من شي 5 ايام، غيرت له صمام، صمام ب minimal invasive surgery، جرح كثير صغير و بدنا كثار بنعملهم يعني هودي بفرنسا. مسيو غيرنا له هيك جرح. مبدئيا بنقول هون جرح. okay. وعملية ثانية فرجيكم اياها كمان لسيدة فرنسية، عملت لها زرع شرايين من دون توقيف القلب. كانت العملية كثير صعبة لأنه بتشوفوا هلا بسم الله السيدة يعني كثير سمينة. Ça va? On peut rentrer? Oui. كنت شوي عطلان هم ال post-opérative، ما يصير شيء complication، بس الحمد لله لحد اليوم يعني كل شيء تمام. بقى اذا المريض في خطر انه يموت اكثر من 50% اكيد ما بيقبلوا. الفكرة انه طيب ليش بدنا نوقف القلب اذا عم نعمل زرع شرايين والشرايين على سطح القلب؟ يعني ليش بدنا نوقف القلب؟ ليش ما بنعمل بشكل انه ما نوقف القلب نجمد المطرح بدنا نعمل فيه بس زرع شريان؟ وهيك صار. هين طلعت القصة، انطلقت القصة وصار الاسم شوي، اجينا من كل دول العالم يجوا يشوفوا كيف هالتكنيك عم نعملها وما بعرف شو، وصار في بعدين نوع من تحقيق على جراحين القلب، وصار اللي صار ب 2013 وقت اللي عطونا انتخبونا بمجلة كابيتال انه que je fais partie de l'un des meilleurs chirurgiens cardiaques. Je vais rester modeste لانه ما حدا احسن من الثاني، انا j'ai rien demandé، يعني ما طلبت شيء من شيء ولا طلبت من حدا، واللي عمل روبوتاج ما بعرفه بكل صراحة. بنتي كارولين تزوجت مع فرنسي، كلهم حضروا هيدا، وانا اخذت على عاتقي قلت لهم je m'engage انه بعمل انا mariage بلبنان سنة الجاي. بقى قلت لها okay رح احضر، حضرت ال mariage وعملنا mariage début septembre بلبنان، وعزمنا هالفرنساويه كلهم وراحوا. هون بعتقد شي 50 شخص. الفرنساويه يعني بي سهري وسهري وقت اللي فلوا قالوا لي c'est étonnant، رح اقولها بالفرنسيه ولا ما بعرف كيف بترجموا لي اياها بعدين اذا بدكم. قال لي جابرييل c'est étonnant, on quitte un pays où il y a rien, mais les gens sont heureux pour rentrer dans un pays où ils ont tout, mais où les gens sont malheureux. Regarde. مثلا وقت اللي بسمع فيروز ما بعرف هو شو عم بعمل هون. بحاول اسمعها de moins en moins بالسيارة. اللي برجعوني على الصواب بتعرفي مين؟ اوقات اولادي. بعطيكي مثل، مرتي بتقول لي طيب شو بعد، شو بدك، شو بدنا بهالبيت بلبنان؟ طيب مش عم نروح المطرح، كل صيفية بدك تروح على لبنان، مش عم نزور المطرح. اولادي قالوا لي no way. انا بيكفيني هيدي انه اولادي معلقين بلبنان بدون ما كانوا يعيشوا بلبنان، c'est énorme. C'est ça le Liban, c'est une magie le Liban. On a tout fait pour le détruire. عملنا المستحيل نكسر هالبلد. وما راح ينكسر. وقت اللي بتزوري دول العالم، بتزوري يلي عمله الانسان. شو بتيجي بتعملي باريس انت؟ بتشوفي Tour Eiffel، l'Arc de Triomphe، et cetera، مزبوط؟ على نيويورك بتروحي gratte-ciel، ال building، وين؟ طوكيو، مونريال، تورونتو، وين بتروح؟ دبي. بتروح على شو بتشوفي؟ Ce que la nature a fait, ce que le bon Dieu a créé pour ce pays. بتطلع على الأرز، بتطلع على حريصة تشوفي جونية، بتنزلي على الجنوب، صح؟ بتروحي على ال Mont Liban، تشوف الصنوبر، الغابات. C'est ça que tu visites au Liban، مش اللي عمله الانسان، ما عمل شيء اصلا. ولك حتى الروشه elle a été faite par la nature. Le rocher lui-même il est fait par la nature. Il n'est pas fait par l'homme. يعني هيدي اذا اللبنانيين لازم يفهموا شغله، انه لبنان يزار لانه هو حلو. هالكلمة كثير مهمة. لبنان كان source de mon bonheur et de malheur.